Salut mes amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va voir une nouvelle vidéo concernant l'algèbre. On va traiter le produit matriciel, toujours dans le chapitre des matrices. Alors, on a déjà vu comment calculer l'addition des matrices et la multiplication par un réel. Maintenant, on va voir le produit matriciel. Alors, si vous avez aimé l'explication, n'oubliez pas de s'abonner sur ma chaîne. Donc, نبداو على بركة الله. بالنسبه لهذا البرودوي ماتريسيال غادي نعطيك عجاله كيفاش كنديرو هاد لا ميثود وغنصاوب عليها دي زيكزيرسيس باش تتضح لكم المسائل. الوغ كيجي مثلا عندي واحد دو ماتريس، عندي ماتريس ا مثلا نقولوا ا بي سي دي، دو ماتريس ا، وعندي مثلا ماتريس بي فيها مثلا الفا بيتا غاما اي لامدا، هادو اعداد حقيقية. كيجي بعد المرات كيقول لي كالكولي لو برودوي ا بي، لو برودوي ا بي و لو برودوي بي ا، سوا لو برودوي ا بي او لو برودوي بي ا. هنا نفس الشيء بحال علاش؟ حيت عندي الاولى فيها دو ليني دو كولون والثانيه كذلك دو ليني دو كولون، ولكن هذا ماشي بالضروره راه يخليني باش ندير لا ملتيبليكاسيون. لا كنجي نشوف عندك انت البروميي لين شحال عندي فيه من عدد، عندي فيه جوج، خصو يكون مطابق لهذاك لي كولون. مثلا عندي الكولون عندي هنايا الكولون الاول فيه شحال فيه هنا؟ فيه جوج. الوغ عندي اللين الاول فيه جوج اعداد والكولون الثاني فيه جوج اعداد، ممكن نخدم لا ملتيبليكاسيون. الا كان عندي اللين الاول مثلا فيه ثلاثه ديال الاعداد واللين الاول الكولون الاول هنا عندي فيه جوج، ما يمكنليش نخدمها، حيت داكشي اللي كيكون عندي هنا في اللين ديال الاعداد خصو يكون مطابق لداكشي اللي كاين هنا في لو كولون. علاش؟ باش ملي كنجي ندير انا نوريكم العرض كيفاش غندير. الوغ الماتريس ديالي كيفاش غادي يخرج ليا هنايا؟ غيخرج لي نيس على الشكل كاري ديال عدد هنا عدد هنا عدد هنا عدد هنا، 4. علاش؟ حيت عندي 4 هنا 4 هنا، ملي ندير لا ملتيبليكاسيون غيخرج لي 4. كيفاش كنجي نخدمو هاد لا ملتيبليكاسيون؟ العلاقه اش كتقول لي؟ كتقول لي بروميي لين فوا البروميي كولون غيعطيني هاد، بروميي لين دوزيام كولون غيعطيني هاد، دوزيام لين بروميير كولون غيعطيني هاد، دوزيام لين في دوزيام كولون غيعطيني هاد. تتبع معايا مزيان. بروميي لين قلنا في البروميي كولون، ها البروميي لين في البروميي كولون هي ا فوا الفا، ا فوا الفا بلس، ديما كدير بلس، ملي غدوز هاد العدد هذا غدير بلس، بلس بي فوا بيتا، بي فوا بيتا. انا خرجت النقطه الاولى ديالي، غنجيو لهنايا دابا غنخدم هادي فين جات عندي؟ غنشوف فين جات في الليني الاول، ولكن في دوزيام كولون. ها الليني الاول هو هذا، دوزيام كولون هو هذا، يعني غندير الليني الاول فوا دوزيام كولون ا فوا غاما، ا فوا غاما بلس بي فوا لامدا. نفس الشيء غندوزو للثانيه. الثانيه شنو عندي فيها؟ عندي سي دي. الوغ دوزيام لين بروميير كولون، دوزيام لين بروميير كولون عطاني هنايا، دوزيام لين دوزيام كولون عطاني هنايا. نفس الشيء عندي هادي فين جات؟ جات في الدوزيام لين، وهاد الدوزيام كولون ديالي، يعني دوزيام لين في الدوزيام كولون تخرج هنا، دوزيام لين في البروميير كولون تخرج هنا. باينه هادي، جينا هنا بغا السطر الثاني زعما. الوغ هنا سي فوا الفا، سي فوا الفا بلس دي فوا بيتا. نفس الشيء غنجي هنايا سي فوا غاما بلس دي فوا لامدا. هذا هو الماتريس ديالي، هكا غادي يخرج. نفس الشيء غنديرو في واحد ليكزيرسيس باش تزيد تتضح لكم كيفاش كنديرو نخدمو هاد الشيء هذا. نخليكم مع الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. الوغ غادي نبداو على بركة الله هاد ليكزيرسيس، فتبعوا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله، غادي نخدموه كامل حيت بلي لي زابليكاسيون كنفهمو داكشي اللي قلنا في الكور. الوغ مثلا هنا شنو قال لي في ليكزيرسيس؟ كالكولي لورسكو سورا بوسيبل، يعني غادي نخدم ا فوا بي، الا خرجت لي ديك الريزولطا هو هذاك، ما خرجتليش غنخدم بي فوا ا، يعني بعض المرات غادي تخدم بي ا وبعض المرات تخدم ا بي، وبعض المرات تلقى ليغاليتي ما بين ا فوا بي و بي فوا ا، يعني على حساب لي كومبوزون اللي قلت لك. مثلا عندي لين عندي فيه 3 مثلا، خص الكولون يكون فيه 3، الا كان قل غادي نحاول نقلب، فهمتي؟ نقلب بي ا. انا غنشوف معكم راه كاين واحد العمليات هنا اللي غادي نخدم فيهم العكس. الوغ عندي الاولى قال لي ا كتساوي 2 1. الوغ ا قال لي هي 2 1 1 1.
الوغ كاين التساوي بيناتهم، بلي ا كتساوي بي يعني غندير ا فوا بي، هذا هو ا وغنضربو في نفسو اللي هي بي، جوج واحد واحد واحد. الوغ بالنسبه للعلاقه اللي قلت في الكورس كنجي ندير، قلنا الليني الاول ها هو الليني الاول في الكولون الاول. الوغ هنا غادي تساوي لينا الليني الاول شحال عندي فيه، بلاتي كتجي تشوف عندي الليني الاول شحال عندي فيه من عدد، عندي فيه جوج اعداد، والكولون شحال فيه جوج، يعني ممكن نخدم هاد الطريقه ديال الملتيبليكاسيون، يعني جوج في جوج. حتى اول حاجه كتجي دير قلنا اللين الاول في البروميير كولون ها جوج في جوج، جوج في جوج بلس واحد في واحد. نكتب لكم هنا عاد باش تعرفوا منين جا هادشي. عاوتاني غنجيو للثانيه هنا نفس الشيء ديما في اللين الاول، اللين الاول ولكن دابا في الكولون الثاني ها هي جوج في واحد، جوج في واحد، واحد في واحد بلس واحد في واحد. دابا هبطنا لتحت الليني الثاني ها هو الليني الثاني، ولكن غنضربوه في الكولون الاول باش يعطيني هادي واحد في جوج بلس واحد في واحد. نفس الشيء غنجي لهنا الليني الثاني، ولكن دابا غنضربو في الكولون الثاني واحد في واحد بلس واحد في واحد. وهنا كتختار الترتيب، عندك هذا غنضربو في الاول ديالو وهذا في الثاني، هذا في الثاني، يعني ما غاديش دير هذا بهذا وتعاود تزيد هذا بهذا، خصك تحسب الطريقه. قلنا اللين الاول الكولون الاول يعني كندير هذا في هذا زائد هذا في هذا، وبالنسبه للاخرى اللين الثاني في الكولون الاول هذا في هذا بلس هذا في هذا. الوغ هادي شحال غادي تعطيني؟ قلنا جوج في جوج اللي هي 4 بلس واحد في واحد اللي هي 5، الاولى تكون 5، جوج في واحد جوج، واحد في واحد هي 3 جوج 3. هنا واحد في واحد بلس واحد في واحد هي جوج، وهنا واحد في جوج هي جوج بلس واحد في واحد هي جوج بلس واحد هي 3. الوغ الماتريس ديالي غيكون على الشكل 5 3 3 جوج، 5 3 3 جوج بالنسبه للأول. غادي ندوزو للعمليه الثانيه نفس الشيء، كتختار الطريقه اللي قلنا وكتخدمها. الوغ عندي ا فيها جوج واحد جوج، جوج واحد جوج واحد واحد، جوج واحد واحد فوا بي اللي هي واحد 3 واحد، واحد 3 واحد. اول حاجه قلنا كنجي ندير كنفيريفي عندي شحال عندي هنايا في اللين عندي فيه 3 والكولون عندي فيه 3. الوغ ممكن نخدم لا ملتيبليكاسيون، يعني ممكن نخدم ا فوا بي. غادي نجي نشوف عندك كيفاش كنجي نديرو نحسبوها. قلنا كندير اللين الاول هنا عندي اصلا ليني واحد، يعني ليني في الكولون جوج في واحد، جوج في واحد بلس واحد في 3. هنا كتحسب ضروري الترتيب قلنا كيف قلنا بلس واحد في واحد، الاولى مع الاولى، الثانيه مع الثانيه، والثالثه مع الثالثه. الوغ جوج في واحد جوج بلس 3 في واحد 3 بلس واحد في واحد هي واحد. الوغ 3 4 5 6. الوغ الثانيه غادي تخرج ليا العمليه الثانيه غتخرج لي 6. هاد التدي هذا راه ديجا تحطو منو شي حوايج في لي زيكزام. المهم تعرف لا فورمي كيفاش كنديرو نحسبوها صافي، باش راه تطبقهم في ليكزام تعرفوا تلقاو السوليسيون. نجيو نشوفو العمليه الثالثه. العمليه الثالثه عندي فيها واحد 3 واحد فوا واحد 3 واحد فوا جوج واحد جوج، جوج واحد جوج واحد واحد ماشي جوج واحد جوج واحد واحد. الوغ كتساوي لينا قلنا اول حاجه كنجي كنشوف لي كومبوزون ديال لي بلاك. شحال عندي هنايا في اللين، شحال عندي فيه من عدد؟ عندي اللين عندي فيه عدد واحد، كنجي نشوف هنايا الكولون شحال عندي فيه، عندي عدد واحد. نفس الشيء يعني ممكن نخدم لا ملتيبليكاسيون. الوغ هنا شغادي نجي ندير الليني الاول في الكولون الاول، الليني الثاني في الكولون الثاني، الليني الثالث في الكولون الثالث وانت غادي. الوغ الليني الاول في الكولون الاول غتعطيني واحد النقطه هنايا، الليني الاول في الكولون الثاني غتعطيني واحد النقطه هنا، الليني الاول في الكولون الثالث غتعطيني واحد العدد هنا، الليني الثاني في الكولون الاول غتعطيني عدد هنا، الليني الثاني في الكولون الثاني غتعطيني عدد هنا، الليني الثاني في الكولون الثالث غتعطيني عدد هنا، الليني الثالث في الكولون الثاني غتعطيني عدد هنا، الليني الثالث في العدد الثاني غتعطيني هنا، الليني الثالث في الكولون الثالث غتعطيني عدد هنا. يعني الماتريس غيخرج لي على هذا الشكل هذا. الوغ غادي نحاولو نكتبو.
الوغ هنا عندي قلنا الليني الاول في الكولون الاول واحد في جوج، واحد في جوج. نفس الشيء نجي هنا ديما في الليني الاول ديما في هذا، ولكن دابا دزت الكولون الثاني واحد في واحد، هاي واحد في واحد. الليني دابا دزت الكولون الثالث، الليني الاول في الكولون الثالث واحد في واحد، هاي واحد في واحد. نفس الشيء نجي دابا هبط لتحت يعني دوزيام كولون، هاو ثلاثة في جوج، هاي ثلاثة في جوج، فوالا ثلاثة في جوج. الليني الثاني في الكولون الثاني هاي ثلاثة في واحد، ثلاثة في واحد. الليني الثاني في الكولون الثالث ثلاثة في واحد، ثلاثة في واحد. نفس الشيء انا هبط لتحت، دابا هبط لتحت يعني الليني الثالث، ها هو الليني الثالث واحد في جوج، واحد في جوج، واحد في واحد، واحد في واحد. عندي في الاخرى واحد في واحد. الوغ دابا الا جيتي تشوف هنا الماتريس ديالي غيخرج على الشكل واحد في جوج اللي هي جوج، واحد في واحد اللي هي واحد، واحد في واحد اللي هي واحد. الوغ ثلاثة في جوج ستة، ثلاثة في واحد ثلاثة، ثلاثة في واحد ثلاثة، واحد في جوج جوج، واحد في واحد واحد، إي واحد في واحد واحد. هذا هو الماتريس ديالي، يعني فيه جوج واحد واحد ستة ثلاثة ثلاثة، جوج واحد واحد. هذا هو الماتريس. العملية الرابعة قال لي عاوتاني هنايا شنو عندي، غنجرب عاوتاني ا فوا بي أو بي فوا ا اللي بغات اللي عطاتني لا سوليسيون. الوغ عندي ا شحال عندي فيها، عندي جوج واحد واحد، وعندي واحد واحد جوج، هادي بالنسبة لأ فوا بي اللي هي جوج واحد واحد واحد. أنا غادي نجي نشوف واش ممكن تعطيني ا فوا بي أو لا، راه يخرج لي العكس. غنجي نشوف دابا هنا شحال عندي في اللين اللي عندي فيه ثلاثة ديال لي كومبوزون، كنجي نشوف الكولون شحال عندي في الكولون، عندي فيه جوج، يعني ميمكنش ندير ا فوا بي. الوغ ا فوا بي ميمكنش، هاهي ا فوا بي ميمكنش صافي. يعني غنخدم لانفيرس، لانفيرس اللي هو بي فوا ا، بي فوا ا اللي غادي تساوي ليا عندها بي هو هذا، غنجي نكتبهم، ها هي جوج واحد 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 فوا، الوغ قلنا هادي بي فوا ا اللي هي هادي جوج واحد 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 جوج. الوغ باش عرفت انا نخدمو هادي علاش، حيت عندي تنشوف الليني الاول شحال عندي فيه، عندي فيه جوج ديال الاعداد، كنجي نشوف الكولون ديالي ها هو فيه جوج الاعداد، يعني ممكن نخدم ا بي فوا ا. الوغ ا فوا بي لا، ولكن بي فوا ا ممكن نكتبها. الوغ دابا هنا غنجي فاش غنجي نحسب ندير هنا بي فوا ا، بي فوا ا كتساوي الوغ نجيو نخدمو العلاقة ديالنا. قلنا اللين الاول في الكولون الاول، الوغ غادي تعطيني هنا، دابا نخدموها ديريكت بلا ما نديرو الاخر. غنمشي اللين الاول جوج في جوج هي ربعة، بلس واحد في واحد اللي هي خمسة، ها هي خمسة. نجيو عاوتاني الثانية باش تعطيني واحد النقيطين، اللين الاول في الكولون الثاني جوج في واحد جوج، بلس واحد في واحد، يعني جوج بلس واحد هي ثلاثة. نفس الشيء اللين الاول الكولون الثالث جوج في واحد هي جوج، بلس واحد في جوج هي جوج، الوغ جوج بلس جوج هي ربعة. مزيان، دابا غنهبطو لتحت دوزيام ليني هو هذا في الكولون الاول، ها هو واحد في جوج هي جوج، بلس واحد في واحد هي واحد، يعني جوج بلس واحد هي ثلاثة. نفس الشيء نجي هنا، ها هي الكولون الثاني، ولكن دابا في دوزيام ليني يا ربي ليني الثاني في دوزيام كولون، ها دوزيام كولون، يعني واحد في واحد بلس واحد في واحد هي جوج، هاي واحد. عاوتاني دابا هبطنا للكولون الثالث، ولكن راه في دوزيام ليني، هاهي دوزيام ليني كولون ثلاثة، واحد في واحد بلس واحد في جوج هي ثلاثة، واحد في واحد بلس واحد في جوج هي ثلاثة. الوغ الماتريس ديالي غيكون على الشكل خمسة ثلاثة ربعة، خمسة ثلاثة ربعة، إي ثلاثة جوج ثلاثة.
العملية الخامسة قال لي عاوتاني نفس الشيء، سواء نخدم أ فوا بي أو لا بي فوا أ لانفيرس. نشوف شكون اللي غتعطيني. هنا شحال عندي من اللين، شحال عندي فيه من الآخر، عندي فيه 3، والكولون شحال عندي فيه 3، يعني ممكن نخدم أ فوا بي. نشوفو لانفيرس، إلا بغينا نخدمو لانفيرس، عندي شنو عندي بي، شحال عندي فيها من ليني، عندي فيها اللين الأول شحال عندي فيه جوج ديال الأرقام، ولكن الكولون ديال أ فيه 3 الأرقام، ميمكنش نخدم بي فوا أ، يعني لو شوا اللي غنخدم هو أ فوا بي. علاش؟ باش عندي 3 ديال الأرقام، 3 الأرقام في اللين و 3 الأرقام في الكولون، يعني ممكن نخدم أ فوا بي. ألوغ في الحالة هادي أ فوا بي شحال غتعطيني؟ ألوغ غنعاود نكتبوها صافي، 1 2 1 0 ناقص 1 2 3 1 1. هذا الماتريس الأول فوا الماتريس الثاني اللي هو 1 0 2 ناقص 1 إي 1 1. غادي تساوي لين. ألوغ قلنا أول حاجة كنجي نشوف هو اللين الأول، ها هو اللين الأول نضربو في الكولون الأول، ها هو فوالا. يلا نخدمو معايا هادي، 1 في 1 بلوس، قلنا الأولى مع الأولى، الثانية مع الثانية، والثالثة مع الثالثة، هادي كومبيناسيون بلوس لاصون. 1 في 1 بلوس 2 في 2 بلوس 1 في 1. ألوغ 1 في 1 هي 1 بلوس 4 بلوس 1، يعني 4 و 1 5 هي 6. 1 في 1 قلنا هو 1 زائد 4 اللي هي 5 زائد 1 هي 6. هي 6. نجيو عاوتاني الثانية. شنو الثانية عندي؟ شنو عندي فيها؟ عندي بروميير ليني دوزيام كولون. ألوغ 1 فوا 0 هي 0، 2 ناقص 1 هي ناقص 2، 1 في 1 هي 1. ألوغ قلنا 1 في 0 هو 0 زائد 2 ناقص 1 اللي هي ناقص 2 زائد 1، يعني ناقص 2 زائد 1 هي ناقص 1. خسر 2 ناقص 1 هي ناقص 1. نبطو عاوتاني الثانية فين جات؟ عندي ها هو الليني الثاني غنضربو في الكولون الأول، الليني الثاني في الكولون الأول 0 في 1 0 ناقص 1 في 2 اللي هي ناقص 2 زائد 2. ألوغ ناقص 2 زائد 2 هي 0، هنا غتكون عندي 0. نجيو عاوتاني دابا فين كنا؟ حنا في الليني الثاني، ولكن دابا راه غنمشيو للجهة الأخرى في الكولون الثاني. ها الكولون الثاني هو هذا. ألوغ 0 في 0 هو 0، ناقص 1 في ناقص 1 هي زائد 1، و 2 في 1 هي 2. ألوغ زائد 1 ناقص 1 في ناقص 1 هي قلنا هي 1 زائد 2 في 1 هي 2 هي 3. ألوغ هنا غتكون عندي 3. نفس الشيء غنجيو لهنا الليني 3، ولكن دابا في الكولون الأول باش تعطيني واحد النقطة هنايا. ها هو الليني 3 ها الكولون الأول، الليني 3 ها الكولون الثاني باش نخرج في هادي. ألوغ الليني 3 في الكولون الأول 3 في 1 هي 3 زائد 1 في 2 هي 2. ألوغ 3 4 5 زائد 1 في 1 هي 6. عندي 3 في 1 قلنا هي 3 زائد 2 هي 5 زائد 1 هي 6. نفس الشيء غنجيو نديرو الكولون الثاني، هاهي الليني الثاني ولكن في الكولون الثاني، يعني مشينا للكولون الثاني. 3 في 0 هي 0 زائد 1 في ناقص 1 هي ناقص 1 زائد 1 في 1 هي 1. ألوغ عندي قلنا 3 في 0 هي 0 ناقص 1 زائد 1 هي 0، ربحت 1 وخسرت 1 هي 0. ألوغ الماتريس ديالي في هاد الحالة غيكون هو الشكل على الشكل 6 ناقص 1 0 3 6 0. هكا كنكونو قد سالينا من هاد ليكزيرسيس هذا. كنتمنى قد نكون وصلت لكم الفكرة. الوغ قلنا هكا كنكونو قد سالينا من ليكزيرسيس. كنتمنى يعجبكم الشرح ديالي. الا عجبكم حاولوا تشتركوا معايا ان شاء الله في القناة باش يبقى يوصلكم جديد بحول الله.